السلام عليكم، مرحبا بكم ناس الجياسكا. اخترنا لكم تقريب ثلاث لقطات من سيدي صالح، تصدي خرافي. لايك على سيدي صالح، اليوم راهو تقريب هو اللي جاب المقابله. شاهدوا هادو اهداف تقريبا راح كانت محققة من نحم سيدي صالح، تصديات خرافية. واش رايكم في سيدي صالح اليوم؟ اليوم كان ممتاز. هنا تقريبا راهو face à face خرج معاه، وتصدي ممتاز من سيدي صالح. الحمد لله يا رب العالمين، وان شاء الله يكون دائما في المستوى ويتحسن من مقابله الى اخرى. لايك على الفيديو، abonner في القناة. شاهدوا هذه ايضا ثانية، والله تقريبا داخل هذه سيدي صالح اليوم كان في يوم. شاهدوها تقريبا من la ligne. لايك على الفيديو يا جماعة، abonner في القناة، ولايك على سيدي صالح. شاهدوا الفيديو.